اهلين نوراتي، واش حوالكم؟ لاباس؟ جيتكم في فيديو جديد تحبوه البنات. هو حفلة التخرج تاعنا يا في الدار، يا درا تاع من؟ تاعي انا في الدار. حبيت ندير فطور، ماما درت لي كسكسو الله الله بالمرقه والحم وزبيب، يعني simple، ودرنا une tarte باش نحتفلوا مع الدار، parce que الاحتفال السابق احتفلنا في الجامعة ودرنا كلش في la fac. ومن هذا المنبر نشكر كل واحد جاني la fac، que ce soit من عائلة، نشكر بنت عمي اللي جاتني، نشكر صحباتي اللي جاوني، les profs اللي شرفوني، اللي كانوا اعضاء اللجنة واللي كانوا ضيوف الشرف. ثاني نقول لكم ميرسي وعقوبه ليكم حبوباتي، عقوبه ليكم ان شاء الله جميع واحد يوصل لمرحلة من درجه من العلم، soit licence او ماستر او اي واحد يتخرج من المعهد او اي حاجة، نقول لك عقوبه ليك عقوبه ليك عقوبه ليك كيما اليوم ان شاء الله يا ربي. هذه الايام حينكم سوتنيت. Yes, I did it، الحمد لله، finally. والله حديت تعب كبير نحسه وخر عليا، والحمد لله اللي قدرت نكمل. كم تسمعوا la voix تاعي ممكن شوية مبحة، c'est normal parce que تعبت تعبت تعبت، والله تعب كبير جاز عليا. الحمد لله كل شيء جاز كيما حبيت، ال soutenance تاعي جازت كيما حبيت. اللي راهي حاب يشوف كلش يرجع للفيديو اللي قبل هذا، اللي قبل هذا واللي قبله تاني، شوفوا التجهيزات كلش في الجامعة كيفاش خليتكم تسمعوا كيفاش رئيس اللجنة مد لي la note، بعدها les photos، quelques photos souvenirs، كلش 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 كلش. واش نقول لكم، عقوبة ليكم حبوباتي كل بوحدة بوحدة. هذه هي وين حطينا كسكسو فوق الطابلة، bien sûr حطيت غلاف باش نديكوري لكم على جال التصوير وكله والطعام. ماما يعطيها الصحة، نقول لك ماما merci beaucoup beaucoup beaucoup. وهنايا الطعام بالمرقة عادي مع الدار، يعني ما عرضنا حتى واحد، كنا هكا la famille في la famille، c'est tout، parce que كاع اللي عرفتهم وكل جاوني في la fac، يعني ما نضلش نعاود. قلت هنا يعني نستقى على هذا النهار وعلى القراية تاعي كي كملت وكلش. ومن هذا الفيديو نقول لكم يعني عيشوا لحظة بلحظة، عيشوا ادق التفاصيل، يعني que ce soit قرايه، ختانه، خطبه، اي فرح تعيشوه، ديروا هكا les vidéos و les photos souvenirs، احتفظوا بهم كي تفوت ديك المعلومة ديك الحياة تحبوا ترجعوا ليها تتفرجوا. والله غير علامة علامة علامة. باش نقول لكم فوت des beaux moments، ان شاء الله عقوبه ليكم عقوبه ليكم. وهذه هي. وشوفوا اي مرحلة مريت فيها انايا بال mémoire تاعي، déjà راهي عندي expérience parce que انا درت ال mémoire في la licence وهذه المرة deuxième في الماستر. يعني حنايا ماشي كيما التخصصات الاخرين اللي عندنا stage و après mémoire حتى ال master، non، حنايا من la licence عندنا mémoire، ça veut dire عندي expérience. يعني المرة الجاية والفيديوهات القادمين نعطيكم نصائح ان شاء الله. اللي ربحوا ال BEM مبروك عليكم، اللي ربحوا الباك تاني مرة مازال موراها ليكم ان شاء الله، وكاع تربحوا وتفرحوا ان شاء الله. ونقول لكم عيشوا اللحظة بأدق تفاصيلها لانه حاجة ما تستاهل. هذه هي الدنيا، يوم حزين، يوم قرح، يوم فرح، ونعيشوا كل نهار بنهارو، وحنايا هذه هي الدنيا. وهنايا قاعدة نقطع la tarte مع دارنا، غنيو لي، صفقوا لي، داروا لي هذيك la chanson تاع من الحد لي مبروك مبروك يا حياة قلبي مبروك.